فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا
فاتخذت من دونهم حجابا
قال كذلك فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فحملته فانتبذت به
وعليه
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قوما تحمله فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا يا